مراعاة المجتمع من حيث توقيتات الشعائر الحسينية، كون كل واحد يخلي له برنامج، وهذا البرنامج أكون مقنع بحيث لا يؤذي المسلمين. أخوان، مو ب 12 بالليل والديجي مالك بنص الشارع. أكو ناس مرضى، أكو ناس عندها عمل، أكو ناس عندها ارتباطات، أكو ناس تريد ترتاح. فأنت خلي أوقات الجميع، خلي يتعايش ويا هاي اللحظات، لل10، لل9، لل11 الناس قاعدة، بس مو ورا 11 وأنت زنجيلك وديجيك وهاي الأمور. ترى هاي مو صحيحة. هاي الإمام يقول كونوا زينا لنا. تريد تحصل أجر والثواب، طبق قاعدة الإمام، ولا تكونوا شينا علينا. لا تجيبون حكاية، لا تجيبون الأهل البيت المسبة من وراء شغلات مستحبة. عندك مجال من الصبح لل9 لل10 بالليل، ورا 11 بالليل أخوان الناس تريد شنو؟ الناس تريد ترتاح. فأرجو الالتفات إلى هذه النقطة.